الموسيقى كنا في واحد العطلة حنا تنتفاجئوا تيمشي هو البلاد عنده تيجي معاه واحد لوطار ولا اش بينا نسميوه كاع واحد انا موسيقيه مقاده من السلوكه كان قال لي ولد عمو هو اللي اي معاهما تما الدراري تيتعاطوا بزاف البانجو وسميتو، ولكن في الظرف وجيز باش تجيب على الاقل تعزف على ديسك. كان تيقول لي عاود ستسان امي حنا ديال زنزار سميتو. تفاجئنا يا حنا حنقصد من المراسله ولينا هنا ثاني واتانا بينا نقلدوه ثاني في الموسيقى. سي عبدالغني كاين شي حاجه باقي عندك تقول على السي حسن؟ السي حسن عزيز عليا انا شخصيا وعزيز على الدراري كاملين بصفه عامه، انسان خلوق كنتمنى باش نعاودو نشوفوه ان شاء الله. الوالده سامحي ليا زاد عذابي توحشت يا الحبيبه والوالده سامحي ليا زاد عذابي توحشت يا الكويده شكون اللي يعرف فينا انايا. بديت كندور راسي باش نقرا شي بلاكه ديال شي زنقه والو في ذاك المكان اللي كنت فيه في وسط مالاكا. كان عامر بيران اللي خارج سكران والصداع بين الفيديوهات والبنات اللي فوتوا في الشراب. اللي شافني كيستغرب حيت كنبان برهوش، عندي 17 سنه ولكن كنبان بحال شي 13 ولا 14 يعني مينور. في جوج ديال الليل في وسط لي كاباري جات في شي شكل، ولكن انا ما كنتش واعي بداك الشيء. جات عندي وحده سكرانه مع بنات اخرين وبدات كتهضر معايا بالاسباني ما فهمت والو، وانا نعطيها التليفون. هضرت مع السي فؤاد وبعدا نفعات وقالت ليه البلاصه اللي انا فيها. قال لي بقى تما وما تهضر مع حتى شي حد، انا جاي. بقيت بكل ثقه في النفس ما خايف من والو. كيفاش غادي نخاف وانا كابر في حي سيدي يوسف بن علي؟ كنتفرج دوك المشاهد اللي كيبانوا لي راقيه على ديالنا، والسكيريه ديالهم واخا كيغوطوا ولكن ماشي بحال ديال سيدي يوسف بن علي اللي ديما هازين الجناوه كيقطعوا الطريق ويا ويل اللي يتجرأ ويتحداهم. من بعد جا صديقي وتعانقنا وتسالمنا وقال لي اكيد غادي تكون جيعان من السفر. مشينا عند واحد السناك وبدا كيوريني مسكين وقال لي كاين دجاج كاين الكفته، وقبل ما يكمل بان لي واحد الصوصيط كبير عمرني ما شفت بحاله وانا نقول لي هذاك، وخدا لي كاسكروط. ومن بعد مشينا لدارو. اول حاجه قالت لي مراته هي برافو عليك وما خفتيش الا قالوا مراكشي. دوزت عطله واعره كشاب مراهق كيسافر للخارج المغرب لاول مره. تفاصيل نعاودها في شي مناسبه اخرى. رجعت في بدايه ديال الدراسه باش نبدا موسم دراسي اخر. كما قلت بعد الزواج الحياه ولات حياه اخرى لم تكن في الحسبان، واللي الطلب غير التعادل ومشكل تابع مشكل وتبعوا هاد الدراري. غادي نطرق للتفاصيل على هذا الموضوع حتى هو ونشاركها معكم في المستقبل. وبالمناسبه راني هنايا ما كنلوم حتى شي حد، لا الطريقه ديالي ولا الوالدين ولا حتى حد، كان فقط الزمكان لعب دوره وصافي، وعدم التجربه وانعدام الوعي والتوجه هو لعب دور كبير. كان عندي اختيارين في ديك الساعه، اما نمشي نقرا في واحد الكليه في لبنان او نتزوج. بحيث هذا الصديق اللي مشيت عنده لمالاكا سبق ليه تخرج من ديك الكليه وكيعرف المدير ديالها وتوصل ليا
وتقبلت فيها وجاتني دعوه باش نمشي، ولكن واخترت نبقى في المغرب بعد حيره طويله. شكون نعرف، ممكن حياتي كانت تاخذ اتجاه اخر او مسار اخر كون مشيت للبنان. كان الصديق الوحيد اللي كنشارك معاه كل ما يروج بداخلي في ديك المرحله هو الصديق بلامين او المغاري حسن، اللي دامت الصداقه ديالنا من الطفوله الى يومنا هذا رغم افتراقنا، وكل واحد خدا طريق مختلفه في الحياه، الا انه شكرا لنعمه الانترنت اللي على الاقل عطاتنا فرصه اخرى باش نتكلموا ونشوفوا بعضياتنا تقريبا كل ويكاند. خلينا نسمعوه وهو كيتكلم عليا. خصيصا باش يشري واحد المجله سميتها اوكي، واحد الكيوسك حدا سينما كوليزي فرنسيه سميتها اوكي، ولكن هي اش فيها هذوك المشاكل ديال المراهقين. واحد البنت مثلا تقول لي انا مشيت للجرده، واحد الدري جاي مع كلبو تيشوف فيا ونجذبت ليه الى اخره، وما عرفت غادي نجي نتقرب ليه، بحال هاد المشاكل هذوك اللي تتعرض ديك الساعه ديك المجله ديال اوكي. وكيتصناو الحلول وهي ما عرفت، ما باقيش عقلت بالضبط هي شهريه ولا ما عرفت كان الجول فاش تجي. ديما هو خصو تيمشي تيشريها وتيزقها من الرصاص ولا السيلو حمر وتيسطر على دوك العبارات الفرنسي وتيحاول تيترجمهم. المهم سابق انا في هذا النيفو ديال الفرنسيه. واللي قال لي مع حسن انا مشيت من الباديه هنا، هي المره الاولى مشيت من الباديه هنا دايما عشت في الباديه، شلح بالقصه ديالو فوقيه زرقاء، تعرضت للعنصريه تما الشلح ما الشلح في سيدي يوسف بن علي. واول واحد انجذبت ليه هو حسن، كان انيق، كان تيلبس كان حتى واحد شلح. راه هادشي غادي نكتشفو من بعد. المهم تيتعاطف معاه، كان انيق تيلبس مزيان لدرجه هذاك في ديك الصوره اللي وريتك ديال القسم كنسولو الاستاذ قال لي ما عاد شافو تيلبس مزيان، هو يقول لي راه كاين خويا في فرنسا، يعني تيصيفط ليه الحوايج تيلبس احسن منا. اول واحد ارتاحيت ليه، كانت عنده الثقه بالنفس، هو عنده بيت الشهاده كان دوك الساعه النتائج يتعلقوا في الطابلو وسيدي يسبني كامل تيجري، شي طيطيح شي اغميه عليه شي تيتهز بالفرحه. كررت انا وطلع هو لديك الساعه الاعداد الكوليزا، لان كان تيشجعني تيقول لي غير اجتهد وراه غادي يكون الخير. العلاقات بيني وبينه ما انقطعتش رغم انه هو طلع للاعدادي وبقيت انا في الابتدائي. والاعدادي تخيلي واحد المساله، وتلاقيت معاه انا واحد الخطره واش في ذاك لاج وفي هذاك الحي الشعبي السيد لابس كومبلي بالكرافات تيمشي للاعدادي بالكومبلي، يعني تيبي مثل اناقه. صعيبه تلقى هذا الثقافه ديك الساعه باش انت في لاج ديال 16 سنه ولا ما عرفت 15 ولا. ديما تنحاول نمشي نكتشف عنده الجديد. اما بالنسبه للصوره الاخرى اللي شتي لا انا وياه وديك الميني، هذيك الميني جابها لي خوه من فرنسا، هذيك في درب بوعلام. كان في درب بوعلام وكانت عنده واحد علاقه رميه مع واحد البنت سميتها كريمه، هي بنت الحومه لان انا ساكن في درب بوعلام. تيجي حدايا باش يبقى تيشوفها الا خرجات وتندرت شو انا وياه. كانت تعجبو مزيان هذيك البنت، كانت هي من داك النوع اللي كان نقي، كانت مهليه فيها واحد اختها وهذاك الشيء، اختها كبر منها. لان كاين شي عناصر تما رغم ان سيدي يوسف بن علي ديك التهامش ديالو المخصمه في الدروبه وفي الحومه، كاين بعض العناصر اللي تيرفضوا هذاك الشيء، تيحسوا براسهم بحال كاينين في واحد البلاصه ماشي ديالهم، ولا يحاولوا يخرجوا من هذيك الواقع. ومنهم هذيك كريمه كانت تلبس مزيان تطلع في هذيك اختها. المهم هذيك الميني راه عندها قصه. انا من بعد شريت واحد الدومي تنتبادل انا وحسن، هادشي ملي دار المعهد ديال الموسيقى. تنخلط عليه، كان تيقرا هو في اعداديه الصفا، كانت سميتها بوعزه. تنمشي تنعطيه هذيك الدومي وتيخليه عندي الميني وتيمشي للمعهد الموسيقى. هاد الاخرى كتعاون كل نهار تيجيب قصه. كريمه شويه ولا تيهضر على واحد من سميتها كوثر
في المعهد الموسيقي. تيولي تيعاود لي عليها درت هاد اللقطة، درت أنا هاد اللقطة وهذاك الشيء، تيعاود بواحد اللهفة وواحد التهويل. يا لطيف صافي. رجعوا شوية للطفولة. أنا كنت جيت من البلاد هنا وكان عزيز علي نعاود ليه على واحد العلاقة بيني وبين واحد البنت هنا، بنت البادية سميتها رحمة. هذيك البنت أول بداية ليا نحس بشي حاجة تجرني جيدة، مازال ما عرفت كلمات الحب. المهم لقيت تلقى راسك تحس بشي حاجة تجرك تجاه واحد البنت رغم أن الحب ما عرفتيش شنو هو، ما عرفتي كاع شنو هو الحب. المهم تنعاود ليه عليها، يقول لي هو تيقول لي ودي عاود ليها عاود ليها ملي تنتزف انا ولا ندورهم بالحجر، لان ما تيخليونيش نهضر معاها، نتزفوا في الواد بالحجر، تنخليو الحب تنوليو حنا تنتزفوا بالحجر. يا حسن العالم. ما وقعش لكم شي موقف هكا في الطفوله؟ لا ما تنوصلوش هذاك المستوى، حنا ما امكن ما كانش العنف معكم؟ لا ما هو تنحاولوا ما امكن حنا تنتفاداو هذاك. كان تيمشي مع دراري مجموعه ديال واحد يلاه مات مؤخرا سميتو الساكوني مسكين، كان رسام. هذا كويري، هذا رسام، هذا تيدير المراسله، هذا تيحاولوا الدراري يخرجوا من هذيك القوقعه ديال ديك التهامجات اللي كانت يعني بحال اختاريتوا بعضياتكم تلاقيتوا في اختارينا، والاقدار هي اللي اختارت والصدفه وربما حتى الحظ. شي الحظ ضروري، لان باش تكون ايجابي راه ماشي سهل في واحد الوسط اللي هو كله خامش، فيه المضاربات وفيه هذا الصحيح ديال الحومه، هذا الواعر ديال الحومه، هذا البطل ديال الحومه وهذا الشيء. كانوا دراري تيتعاطوا الموسيقى وتيتعاطوا الرسم والمراسله كي قلت لك حسن، وتيهضروا على الحب وعلى هذاك الشيء. ما كانش سهل باش تكون عندك هذاك الطاقه. راه الجمال كيفاش هذيك وليت انت تتعزف. حاولتي انت؟ هي حاولت، راه هو اللي سق فينا هذيك سميتو، راه هو عندي راه لا جيتار، هو اللي ضرب لنا هذيك المفتاحه، هو اللي لقحنا تولينا تاع هذا. هاد الكلمه تاع المفتاحه راه تعلمتها مؤخرا، حنا كنقولوا البلا. تضرب لنا هو سميتو، ولينا حتى حنا تنقلبوا على الغربيات نتلاقاو معاهم. يعني حاجه ايجابيه ماشي؟ ما دابا ديما كان هو ايجابي في هذا الجانب هذا. كنطلع عنده الدار، عنده واحد الدار خاصها تصور تاعي دوز فيها، عنده تاريخ تما. هذه تاع سيدي يوسف في درب الشعبة عنده تاريخ. غير هو كان عنده بيت خاص به، كان هو دائما عنده العالم ديالو. الثقة بالنفس كثيرة فيه تبارك الله، العكس ديالي. انا كنت خجول وكنت ربما جيت من البلاد ولا من الباديه، كنت عايش واحد النوع ديال الانعزال وداك الشيء وواحد الانطوائيه، زيد عليها هاد العنصريه اللي تعرضنا ليها في الطفوله. وانا راه بصدد كتابات واحد الروايه راه هو عنصر مهم فيها، شخصيات تاخذ واحد الحيز كبير في هذيك الروايه. فيها حسن شخصيه مهمه، معلم السيد دويشي نظم لنا القسم، دار هذوك الطوال اللور والمتوسطين الوسط والبنات القدام الى اخره. وانا حولني من حدا واحد التلميذ مشاغب، وحطني حدا حسن وتما انسجمت معاه. يعني تما في لعبه الصدفه. حسن راه عارف تينوضني واحد الاستاذ بيضاوي تينوضني نغني لهم بالشلحه. وكان القسم كامل وتيرد عليا واحد الاغنيه سميتها ابو الهوى. كنقول لهم انا ابو الهوى، هما تيردوا عليا، واحد تنخلقوا واحد لومبيونس في القسم الى اخره. وما نساوش واحد البنت سميتها فايزه، كان حسن مغرم بها. هما ثلاثه البنات. وراه خاص تكون شي روايه سميتها غراميات حسن. هذوك البنات كانوا انيقات، كاين الجمال، جاو لسيدي يوسف ماشي في الاصل ديالهم بنات سيدي يوسف، جاو شي بلاصه راقيه ولا هذيك الاسره اللي راقيه، لان كانوا تيلبسوا مزيان، كنت متميزه. ولكن لسوء الحظ جاو لهذيك الهامجات ديال سيدي يوسف اللي تخيلوا كلشي تيتبعوا، يبقى فيك الحال الهامج تيتبعوهم حتى تيدخلوا للمدرسه. يمكن حيت كانوا كيلبسوا مزيان تيلبسوا مزيان ومتفتحات. كان الصراع في هذيك الابتدائيه على هاد البنات هذو. تبقى فوزيه هي من بين البنات اللي كان حسن تيميل ليها وتيهضر عليها، وكانت قريبه من السكنه ديال حسن، هما ساكنين في ديور الشهاده، لانه هما جاو رحل تما ما تباوهم كجندي وعطوهم دار في
في ديور الشهداء تما، كيفاش انا جيت من الباديه ومازال ما تنطق ديك اللهجه المراكشيه وتنتعرض لديك العنصريه ديال الشيء. 3 في الدنيا يحنقزون الشلح والقرد والماعز والشلح الا تعربر ما يفزر بها الى اخره. قلعت انا تخلص من هذيك الفوقيه الزرقاء وليت نحاول اللباس، نحاول نحسن ما بقيتش داير ديك البصه. وكيف قلت في الروايه حسن علمني كيفاش ناكل الزريعه، لان كان ديك الساعه بزاف تاكل الزريعه، 2 ريال الزريعه ولا 4 ريال. المهم تيبقى الحنين داك النوع وداك. وتنقول لي انا رغبتي ان اتزوج فتاه قرويه تشبه رحمه، فتاه نشم في كفها رائحه القرقاز وشقائق النعمان ورائحة التراب، عقل لم تبلبله نظريات الفلاسفة وأفكار المفكرين، فتاة لا تشبهني، تصلي وتؤمن بالجنة والنار ولم تقرأ النشوء فكرة الله. تخيل انت وليتي تحاول تجوج بالنقيض ديالك او لا ترتبط بالنقيض ديالك. الجهل وطن والوعي منفى، الانسان اللي تيكون واعي تيبقى منفي، تعيش الغربه مع ذاته ومع الاخرين اللي دايرين به. ما باقيش بغيت ليه يهرس لي الراس، خصني نرتبط بواحد الانسانه نشوف فيها البراءه، عقل لم تبلبله نظريات الفلاسفه وافكار المفكرين، فتاة بريئة براءة العصفور. وكي قال المتنبي ذو العقل يشقى في النعيم بعقله وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم. طفولة أخطر مرحلة في حياة ديال الإنسان، هي اللي تتبنى عليها حياتك والأحلام ديالك وكل شيء. إذا انطلقت من تجربتي الشخصية وحياتي ديال الماضي، غادي نقول باللي عشت في الزمن الجميل. إذا واش فعلا الماضي كان زمن جميل مقارنة مع هذا الزمن؟ أجي نحلوا هذه القضية بصفة عامة بعيدة عن تجربتي الشخصية، لأن التجربة الشخصية عمرها ما تكون دليل على أي حاجة، هتبقى تجربة شخصية ديالك. من وجهة نظري العالم تطور من سيء لأحسن وأفضل. علاش؟ واخا الناس ومنهم أنا كيحنوا لك الزمن الماضي بسبب الذكريات ديال الطفولة والمراهقة، ولكن الأحداث اللي وقعت في الماضي كانت أحداث سيئة جدا. نرجعوا للمغرب والناس ديال الجيل ديالي، الناس كانوا كيموتوا غير بالسخانه او بامراض تافهه بحال مرض السل والكوليرا والسكتات القلبيه. شحال من مره كنت كتسمع هذه العباره، كان ما به ما عليه او ما بها ما عليها حتى مات مسكين او مات مسكينه. كانت امراض ما معروفاش وكتقتل الكبير والصغير. بزاف ديال العيالات كانوا كيموتوا اثناء الولاده، والاطفال كانوا كيموتوا في صغرهم. داكشي علاش الناس كانوا كيولدوا بزاف باش يعوضوا الاطفال اللي كيموتوا بسبب الامراض اللي اليوم الطب حسن فيها بفضل لقاحات للاطفال او حسن في بعض منها. اليوم اي امراه حامله تمشي عند الطبيب كيقدر يحدد واش الحمل سليم ولا لا، واش الجنين في صحه جيده او يحتاج الى تدخل طبي. اليوم الطبيب يقدر يعطيك تفاصيل دقيقه على الجنين في الاسابيع الاولى ديالو. شحال ديال الحوامل تسببوا بإعاقة الجنين بسبب الجهل. أيضا الفتاة في الماضي كانت كتحرم من الدراسة إلا من رحم ربك ولقات شي أسرة واعية. أما أطفال البوادي فالحرمان من الدراسة كان هو النورمال. موت الأطفال في سن مبكر كان شي عادي. منهجية التعليم كانت معتمدة على حاجة واحدة، ألا وهي العصا لمن عصى حتى لمن لم يعصى، والاعتماد على الحفظ عوض الفهم والتجربة. طبعا كانت هناك استثناءات لمعلمين واساتذه واعيين ومتميزين بحال السي الدويشي اللي ذكرت، ولكن قليله بزاف وكتشكل استثناء مع الاسف. كانوا معلمين معقدين حتى من فكره ان الفتاه جالسه في القسم حتى هي وكتقرا وكتعلم. وعرفت حالات كثيره كانت عنصريه واضحه من المعلم ضد التلميذات، بحال مثلا يقول لها انت راه بلاصتك في الدار ماشي في المدرسه مع الدراري. كنت الا غادي للمدرسه بحال غادي لمراكز التعذيب. المنهجيه الوحيده اللي كيعرفوها معظم الاساتذه في ذاك الزمن الجميل كانت هي العصا والترهيب النفسي، كان اساس التعليم عندهم، والتركيز على الحفظ والنقل دون الفهم عند بزاف ديال المعلمين والاساتذه. ما ننساوش ان هذوك التلاميذ اللي ترباو على يد دوك الاساتذه المعقدين وبداك الاسلوب وبديك المنهجيه ديال التخويف والترهيب هما اللي دابا كيحاولوا يربيوا اجيال للمستقبل، هما اللي في مناصب القرار في الاكاديميات التعليميه وفي مناصب حيويه، وحنايا كنشوفوا النتيجه واضحه وضوح الشمس. وطبعا كما قلت هناك استثناءات ديال اساتذه ومعلمين غادي يكونوا ناضجين
ومتميزين، ولكن القاعده العامه ضعيفه. وهذا الشيء اللي كنشوفوه من مشاكل في جميع المجالات، ثمار ديال ذاك الزمن الجميل. باللي نتكلموا على العنصريه ما ننساوش الحقره اللي كانت ضد شلوح الامازيغ في اقسام الدراسه بلا ما نتكلموا على الشارع. وايضا شفت هذه العنصريه وعشتها في الاقسام الابتدائي، ومع الاسف كتجي من المعلمين قبل التلاميذ. وصديقي حسن اللي كان جا من ايمين تانوت وجلس حدايا في القسم الخامس ابتدائي احسن دليل على هذا الشيء، لا اخلاقي اللي كان كيصدر من بعض المعلمين والاساتذه ديال ذاك الوقت بلا محاسبه قانونيه، وما كاينش اللي كيحاسبهم. كنت نتعمد نخفي اللكنه الامازيغيه ديالي بحكم اني كبرت في مراكش، وما كنقدرش نبين اني امازيغي الا للامازيغ بحالي او بحال صديقي حسن اللي ارتاح ليا ملي قلت له باني حتى انا راه شلح. المجتمع كان مريض بهذا النوع ديال العنصريه، وحتى زوجتي الاولى باللي كانت تخاصمو كانت اول شتيمه لها هي سير الشلح اللي ولدك، يعني على الشلح اللي ولدك الى اخره، ديما الشلح اللي ولدك، تعبيرا على الاحتقار والنقص زعما، رغم اني عمرني ما حسيت بالنقص من هذه الناحيه، بل بالعكس. ما يسمى بالزمن الجميل كانت فيه السيبه والحقره، وخصوصا في الاحياء الشعبيه كان الدل والعار والظلم سائد في ذاك الزمن الجميل. كانت الناس كتألم في صمت رهيب، وما كنسيقوش لهم الخبار، لان ما كانش الاخبار كتسمع، ما كانش الانترنت ديك الساعه، ما كانش الفيديوهات، ما كانش التصوير. ورغم كل هذا فالذكريات الجميله ديال الطفوله والمراهقه ودوك التحديات والتناقضات كتبقى حنين وذكريات جميله، وهي اللي كونت شخصيتي في الحقيقه وخلاتني نكون الشخص اللي انا عليه اليوم، رغم كل التحديات اللي عرفتها في ديك الفتره. ولكن علمت راسي براسي، ومازال كنعلم راسي براسي، وكنستافد دائما، كنبغي نستافد من الناس اللي فاتوني في الحضاره والانسانيه وحقوق الانسان، وكنحاول على الاقل نعلم اولادي هذه المبادئ اللي ما علموهاش ليا والديا، لانهم ما كانوش مساكن عارفين، وفاقد الشيء لا يعطيه. وانا يا عمرني ما لمت شي حد، وعمرني ما غاديش نقول هذا ما جناه ابي عليا، بالعكس غادي نقول ليه شكرا على انك عمرك ما كنت قاسي او كنت مقتنع بان العصا هو الحل. شكرا انك على الاقل اعطيتيني الحريه وثقتي فيا باش نعلم راسي براسي. الى اللقاء في فيديو اخر. فيديوهات اللي جايه غادي تكون متميزه، بقاو في اتصال. شكرا لكم، السلام عليكم. السلام عليكم. عبد الغني قراش ملقب بأمنار، كنحيي السي حسن. السي حسن صديق ديالنا، صديق قديم، صديق تقريبا ما يزيد على واحد 20 سنه ولا كذا، 20 سنه تقريبا ديال المعرفه. ولا تعقد على اليوم الاول اللي تعرفتي فيه على حسن؟ عندي معاه تاريخ، يعني كنت تعرفت عليه على طريق عبد الوهاب الابريقي، كان ديك الساعه كان تيكري لنا الماتيريال، وعلى طريق عبدو كان درابكي وجموع. ديك الساعه كانوا تيخدموا معنا، هما اللي عرفوني به. من هذيك الوقت السي حسن تنعرفوا عليه المعقول والصرامه في سميتو في التمارين ديالو. كنا كاع ديك الساعه تنكونوا تنمرنوا سميتو، عنده واحد الطريقه فريده من نوعها، باقي تنعقل عليها ديال التمرين. شي باقي تتعقل على شي لقطه زوينه وقعت لك مع حسن في شي عرس؟ الطرائف بزاف. بالنسبه للطرائف هما كاينين بزاف، ولكن بغيت نستحضرهم ثاني خصني يكون معايا هو. اش كان تيعزف حسن مع المجموعه؟ حسن كان تيعزف اليمن في الاول كان تيعزف الموندولين، آلة الموندولين، والوقت فاش تحق بينا حنا ولا تيعزف
ولا تيعزف آلة الجيتار. الحقيقة حسن إنسان رائع ومعقول، معقول بامتياز، معقول وجدي في سميتو في المعاملة ديالو، وحتى في التمارين ديالو. هو كان تيحثنا على التمرين. كان تيثق فينا، كان تيدخلنا لمحلو، وعشنا مع والديه. الوالده ديالو كانت عزيز عليها، كانت تشوفني زعما بالفرحات عليها نجي انا ندق عليه ونسول فيه. الحقيقه كان انسان رائع مزيان. احنا في الحقيقه توحشناه. كنتمناو باش نشوفوه، حيت في الحقيقه الوقت ما كتعرف الوقت اش تجيب. كنشكرو بزاف لانه اتصل بيا، هو اللي اتصل بيا. هو مع فنان، بامتياز. ونشوف في هذه المسائل ديال الملحون يكون التواصل ما بيننا وبينه، وان شاء الله بحول الله ما كنتمناو يجي عن مقارب ان شاء الله. بس حسن ما يمكنش اخوان نقولوا النهار اللي تعرفنا فيه على حسن، يعني ما يمكنش لينا وكبر معنا ولد الحومه ديالنا. هاد العمليه ممكن يقولها شي حد اللي بعيد عليه، حنا داك الدري كبرنا معاه تقريبا، راه خونا هذاك، راه ما يمكنش اول نهار حنا حلينا عينينا في بعضياتنا كاملين، وعشنا في واحد الحي كاملين، وعشنا درنا الموسيقى، وعشنا احداث، وعشنا ظروف وحده، وعشنا سميتو لنا. وما يمكنش تحدد النهار فاش تعرفنا عليه. يعني ملي حلينا عينينا راه كان معنا السي حسن دائما، السي حسن قبيل معنا وخونا، وهذا ممكن نقولوا عليه حوايج اخرين. نعم سيدي، انا بالضبط عندي لقطات زوينين مع حسن، ماشي داخل العرسه ولا داخل سميتو. عندي لقطات زوينه مع حسن في الحياه، في مدينه اخرى، في اكادير، في مراكش. عندي لقطات معاه في ظروفه، كيف كان كيعيش، في الظروف اللي كنت كنعيش فيها حتى انا في هذيك اللحظه. نعم سيدي. إلا شي حاجه اخرى باغي تقول على السي حسن؟ غادي نقول ليه الله يكمل عليه، وغادي نقول ليه نعم سيدي الله يوفقه في حياته، وراه انسان عزيز علينا بزاف. وغادي نقول ليه ديك الصوره اللي كنا راسمين واللي تنبغيوها الاخوان ديالنا، واللي بغينا واللي تنحبوهم، راه كنشوفوها فيه. كنشوفوا فيه الصدق، كنشوفوا فيه الاخلاق، كنشوفوا فيه النجاح في حياته، كنشوفوا فيه واحد العدد ديال الحوايج، وكنشوفوا فيه النموذج ديال الصديق اللي كيتمنى اي واحد يكون معاه، وتيكون لنا الشرف باش يكون بحال هذاك صديق ديالنا، وكبر معنا ودوز معنا واحد المده، لا في الموسيقى ولا في الحياه ولا في الحي ولا في هذا، زعما نموذج اللي يقتدى به. هذا هو اللي كاين. نعم سيدي. شكرا سيدي. يلا الله يستر. نعم سيدي. هي خاصة السي حسن قبي صاحبنا وخونا، بارك الله عليه، وما عندي ما نقول. اليوم الاول تعرفت فيه على حسن هو كان واحد الحفل دار واحد الاخ ديالنا تيقول لي كان عيط عليا حميد، واحد الاخ راك ساكن توا في درب الشعب هذا حميد، كان خايب شويه وما بغيتش سميتو، ولينا بزز باش جاب حسن وخدمت معكم انا، ما بغيتش سميتو صاحبنا الساكوني، ومشيت انا خدمت، تلاقينا تما. هذاك هو اللقاء الاول. قول لي على شي لقطه زوينه باقي كتعقل عليها وقعت لك مع حسن في شي عرس. وهما كاينين لقطات شحال. السي حسن كان واحد الانسان اللي ديما تيضحك، ما عنده سوق، وفيه داك الحس تاع الفكاهه. كنا واحد الخطره بتنا في واحد العرس في واحد القريه، خدمنا الرجال وبنا نخدموا العيالات الغطليه، وبتنا تما وقعت واحد المساله اللي هي طريفه، اللي ما نحسناش كاع اصلا. بقينا هكاك خدمنا الليل والنهار اللي ما نعسينش، ونضحكوا ما باقيش نعسنا بكثرة الضحك. اش كان تيعزف حسن مع المجموعه؟ كان تيعزف معنا المندولين في الاول ديالو قبل من الجيتار. اش تقدر تقول لي على حسن بصفه عامه، كيف دايره طبيعته؟ وحسن هو واحد الانسان منفتح على كل شيء، وانسان اللي هو عاطفي بزاف، وما عندي ما نقول. هو انسان مزيان وصاحبنا وخونا، وكان عزيز عليه كل شيء، كيتقلق على كل شيء خصو يكون مزيان. اش كاين شي حاجه اخرى باقي تقولها على حسن؟ وحسن تنتمنى نقول ونتمنى ليه كل التوفيق، تنتمنى ليه مسيره موفقه في هذاك البلد، وتنتمنى نشوفوه عما قريب ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا، تحيه خاصه للسي حسن والعائله ديالو والاصدقاء وكل شيء ديالو.
تحياتي لخويا حسن. قول لي على شي لقطة زوينة باقي تتعقل عليها وقعت لك مع حسن بشياس. هما لقطات، وين اللقطة اللي تنعقل عليها بالضبط في تمصلوح يا ربي تمصلوح. خدمت انا وياه وعبدو وابراهيم، خدنا في واحد درس وشدونا دوك الناس، خدنا عندهم بالنهار وخدمنا بالليل، وعاوتاني دوك الناس قالوا لنا زيدوا لنا الغد ليه، ومن الغد ليه بقينا قاعدين تماك واحد شويه. دوك الناس شي ناس ناض الحجر جبونا الحجر وزينا الماتيريال وكل فين دخلوا كل. المهم ناضت الروينه هاد النهار تنعقل عليه مزيان. سي محمد، اش كان كيعزف حسن مع المجموعه؟ وحسن ديك الساعه اش نقول لك، عسمانه الموندولين، واحد الموندولين كان عنده صفراء وفيها الذهبي والبوزق. تبارك فينا ديك النغمه تبارك الله اللي كانت عنده، يا سلام نغمه في شكال. ما نقول لك اخويا الشهاده لله، واحد السيد فينا وما دوك الناس ما بقاوش قران. الله يعمرها دار، من نهار كنا تنعرفوه ما شفنا فيه الخير. هادي الشهاده لله. اش نقول خويا حسن، تنقول ليه توحشناه بزاف، كنتمناو نشوفوه عما قريب، لان واش نقول لك راه اش نقول فوق على 20 كدا و20 سنه ما باقيش شتو. انت خويا سعيد هذاك الانسان هو يدوزنا مع ايام العز وما عندناش السوق في الفلوس، ما عندنا والو، هي الموسيقى والنشاط والطبيعه. والله يعمر هضر، كنتمناو يجي عما قريب ان شاء الله. شي اللي بينا نشوفوه، هادشي اللي دربي نقول لك انا في حق خويا حسن. الله يعمر هضر، تحيه خاصه ليه وكنتمنى ليه الله يعاونو في الحياه ديالو، والله يسهل عليه، والله يحيد عنا هذا الوباء اللي مخربق شويه البروغرام ديال الموسيقيين. والله نتمناو للجميع شي حياه اخرى من غير هذه الحياه اللي نعيشوا دابا، حياه زينه فيها الرفاهيه والسرور كما كانت عما قبل، والحمد لله على كل شيء. Le destin, main dans la main pour braver